عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام الله عليكم جميعا أينما كنتم. اليوم جيت في هذا الفيديو بغيت نهضر على واحد الموضوع اللي هو موضوع متداول بزاف في السوشيال ميديا، اللي هو موضوع الفنان والمحبوب محمد الريفي، اللي هو فنان وإنسان ذو أخلاقه العالية، إنسان بمعنى الكلمة. وملي كنقولوا إنسان يا له من إنسانة اللي هي أصلا اللي طلعته هكاك، هي الأم ديالو. ما شاء الله عليها، ما شاء الله على رزانة الكلام ديالها اللي كانت كتهضر به في الانترفيو اللي خرجت به، على الكلام اللي كانت كتقوله، على الطريقه باش كانت كتهضر على ولادها، على الكفاح اللي كفحات على قبل هذوك الولاد، على الكفاح اللي كفحات على قبل محمد الريفي اللي دابا كلنا كنشوفوا محمد الريفي. والله اعلم اللي حنا كنقولوا واش تسطى، واش مسكين مسحور، واش واكل شي حاجه وداكشي تخلط ليه ما بين انه توكل وتسحار الى اخره، حتى واحد ما فهمت شي حاجه. كاينين الناس تيقولوا بلي انه هو مسحور، كاينين الناس اللي تيقولوا صافي حمق. والبارح خرج فيديو كيغوت وكيقول مسكين وامي قدام العالم في الزنقه، كلشي كيشوف، كلشي كيحبس مسكين. للاسف الشعب المغربي طيب جدا. ملي تنقول لكم الشعب المغربي طيب، فاقسم بالله الا حنا شعب طيب. راه خرج مسكين وتيغوت وتيقول وامي، كيغوت بربي اللي خلقو بمو. علاش ما يمشيش يدق على مو، يمشي عندها للدار؟ علاش السيد وصل لهاد الحاله اللي هو انسان فنان كيمثل المغرب الحبيب، كيمثل المغرب الحبيب، والصوت ما نهضروش عليه، الصوت ديالو لا يعلى عليه، ما شاء الله على صوته. انا كانت القورة بحال الصوت ديالو، بحال الصوت ديال دنيا باطمه. اللي قال هاد جوج الاصوات استثنائيين ما كذبش، اللي قالها ما كذبش، وكل واحد والاختيار ديالو. انا كنقول محمد الريفي ما خصوش يوصل لهاد الحاله اللي هو فيه حاليا. وعاد اليوم كنتفاجئ واحد اتصال، اتصلت اخته لواحد الجريده كتقول باللي مو ماشي ما بغاش تحتضن هاد الولد، ولكن كنشوفو حتى كنقول واش هاد الام صافي قلبها تحبس، مبقاش كتحس بولدها؟ ما يمكنش، ما كايناش شي ام في العالم ما يمكنش انها تحس بولدها بالكبده ديالها، راه ما يمكنش الا وانه هذيك السيده تضربات. وعرفتوا منين تضربات؟ انا ما بغيت نضرب حتى شي واحد، ما بغيت نضرب حتى شي حد، وما بغيت نضرب حتى شي حد، حيت ماشي اخلاقي نضرب في الناس. شوف، حنا الشعب كنعرفوا كل شيء وكنفهموا دغيا وكنلاحظوا بزاف. فإلا كنتو كتلاحظوا، شكون اللي وصل محمد الريفي لحد الجنون؟ شكون اللي وصل محمد الريفي الحماق؟ شكون اللي وصل محمد الريفي انه يوصل به الدرجه يجيب لخوتو البوليس؟ لحد هنا وبركه. انا بعدا كيبان ليا لحد هنا انك تجيب البوليس لخوتك. عرفتي شنو هي تجيب البوليس لخوتك؟ عرفتي شنو هي تجيب البوليس لخوتك؟ حدها هنا انك تمشي وتعيط على البوليس، ولا تخلي الناس يكونوا كيف ما بيكون حالهم، يعيطوا على البوليس باش يجيو لخوتك، حيت جاو يشوفوك النهار كتستجند بالمغاربه، النهار كتغوت عتقوني يا المغاربه، وجاو خوتك لدارك، وجاو خوتو لدارو. وشكون اللي خرج وعيط على البوليس؟ وجاو البوليس فاش شافوا ما كاين حتى شي مشكل وما كاين والو، طلعوا دوك الخوت الصطافين. راه لحد هنا وبركه. حرام هادشي، والله الا حرام. انا ميساج كنوصلو، انا ما بغيت نضرب في حتى شي حد. عفاكم الا كان هادشي اللي كنقول منطقي كتبوه ليا في الكومونتير، بلا سب بلا شتم. الله يجازيكم بخير، بدون سب بدون شتم. حنا بغينا محمد الريفي
كلشي يهضر عليه، يولي هاشتاغ في الانستغرام، في الفيسبوك، في اليوتيوب، في تويتر. محمد الريفي انه يبقى فنان، لانه طلعوه العمالقه وطلعوا صوته القوي وكل شيء شهد بهذا الشيء. محمد الريفي اللي عنده اخلاق عاليه وعنده الحشمه لا مثيل لها، لا مثيل لها. علاش وصل لهذا الشيء؟ عافاك الوالده، عافاك. كلنا عندنا الوالدين وكلنا كنسعاو الرضا ديالهم. الله يسمح لنا منهم، الله يسمح لنا منهم. عرفنا قصرنا من جهتهم بزاف، وانا كنقولها، انا مقصره من جهتهم بزاف. ماشي مقصره ما كنهضرش معاهم ولا انا اللي نجيني، انا ما نوصلش لهذا الشيء مع الوالدين ديالي. انا عندك جوج حوايج فيا ما نديرهاش في حياتي كتقطع فيها راسي. والديا ما نوصلش معاهم لهذا الشيء لحد انه ما نهضرش معاهم ولا ما نمشيش عندهم. وخوتي كلشي كيتعوض بعدا بهاد الحياه، كلشي كيتعوض الا جوج حوايج: والديك وخوتك. خوتك الا ما كاينش والديك ما كاينش اللي ولدهم ليك اولا، والديك الا ما كاينينش ما كاينش اللي يعوضهم ليك. باش نكونوا واضحين. فمحمد الريفي خاصو يوصل للقلب ديال المغاربه، هو راه وصل للقلب ديال المغاربه. محمد الريفي كيطلب من الناس انهم يعاونوه. كاين في مأزق، واش الزوجه ديالو وصلاتو لهذا الشيء؟ الله اعلم. واش الناس اللي عايش معاهم وصلوا لهذا الشيء؟ الله اعلم. ولكن امو كتقول حسبي الله ونعم الوكيل. ملي كتحتسب الامر ديال الله فكونوا متاكدين انه ديك الام عارفه بكل شيء وعلى درايه بكل شيء. والام راه كتحس بولادها، الام راه كتحس بولادها، الام كتحس بولادها الى حد ما. انا كنقول وكنعاود نقول، انا ما كنضربش الزوجه وما عمرني غادي نضرب فيها. اقسم بالله انا ما عمرني غادي نضرب شي حد. انا غادي نقول الراي ديالي الشخصي، واللي عرف واللي حس بيا واللي تيقول نفس الاراء اللي كنقول اكتبها ليا في لي كومونتير. عفاكم بلا سب بلا شتم، الله يجازيكم بخير. وكنتمنى لا فيديو يوصل ويتبارطاجا، جزاكم الله خيرا. وحنا ماشي تنتقدوا انتقاد بالسب والشتم، حنا كنتقدوا انتقاد بناء وكنقولوا داكشي اللي كيبان لنا ما سمع، ماشي داكشي اللي ما شفناش، سمعناه وشفناه في لي ريزو سوسيو. حنا ماشي داخلين عائلات هاد الناس، وانما كنشوفوا داكشي اللي كيطرى ليهم. بما انه هذا فنان كيطلب منا المساعده، فنان عباد الله كيطلب منا المساعده، خاصنا نعاونوه، خاصنا نعاونوه. خاص المغاربه، خاص الفنانين المؤثرين خاصهم يهضروا على هذا الموضوع، باش الام يحن قلبها على داك الولد، يحن قلبها. الا كان شي مشكل يحلوه. فما كايناش شي عائله بدون مشاكل، ما كايناش شي عائله بدون مشاكل. فكلنا عندنا المشاكل، كلنا عايشين في المشاكل. ولكن ما نوصلوش حد الادنى ديال انه نضربوا في الوالدين ديال الازواج ديالنا، ما نوصلوش لحد الادنى ديال نضربوا في عائلتهم. داكشي ابار، داكشي ما يوصل الانسان الى انه يوصل لهذاك الشيء يبقى ابار. انا بعدا هذاك الشيء ديالي هو هكا، باش انه نضرب في الناس ديالي او عائله ولادي فيكفي. هادشي هو اخر حاجه يفكر فيها الانسان. ولو انه الريفي راه مازال ما عندوش الوليدات، وكنطلب من الله انه يرزقه رزقا حلالا ان شاء الله وذريه صالحه ان شاء الله. كنتمنى من الناس انهم كلهم يقفوا وقفه واحده ويطلبوا هاد الام رفقا على داك الابن، رفقا على داك الابن. وحنا ما كنقولوش هذيك الام ماشي حنينه، بالعكس هذيك ام. اقسم بالله الا شفتوا الانترفيوهات ديالها فانها كتهضر بحرقه على ابنها، كتهضر بواحد الحرقه اللي هي حرقه ديال ام مغربيه على ابنها، انه تزوج وما قالهاش ليها، انه كيدير شي حوايج ما تيقولهمش ليها باقي، انه المسيره الفنيه ديالو تدهورات. يكفي هادشي
المسيره الفنيه ديال محمد الريفي راه تدهورات، المسيره ديال محمد الريفي تدهورت، ماشي غير بشويه، بزاف. محمد الريفي ما عرفت نزل شي 3 ديال لي زالبوم وداكشي. محمد الريفي ما شاء الله راه خصو ينزل ماشي غير 3. عرفتي مني امتى محمد الريفي خدا اللقب ديالو، عرفتي مني امتى طلع للعلن، عرفتي مني امتى. ومحمد الريفي ما شاء الله راه تدعم معنويا، ما كنقولش ماديا، ولكن تدعم معنويا من المغاربه، من الخليج العربي، من جميع الدول العربيه، لان صوته لا مثيل له. انا فاش كيغني ديك بيحسدوني ناري ناري ناري، انا كنموت ملي تنسمع. اقسم بالله الا صوته لا مثيل له. وكنتمنى هذا الفيديو انه يوصل بزاف ديال الناس ويشوفوه بزاف ديال الناس. للاسف القناه ديالي مازال صغيره، كنتمنى انكم الله يجازيكم بخير ديروا لي لايك وسبسكرايب. بطبيعه الحال لي كومونتير 2 3 الله يحفظكم، فالكومونتير كيطلع الفيديو هو ولي لايك. كنتمنى انه القناه ديالي تكبر. القناه ديالي بغيتها اولا تكون مساعده ماديه شخصيه ديالي، ولكن بغيتها انه ندير بها هكا اشياء نعاون بها خصوصا اطفال متخلى عنهم والنساء المطلقات ولا غير ذلك. كنتمنى من الله تعالى انه يوفقني ويوفق جميع المسلمين. وكنتمنى من الاخوه ديالي اللي كاينين اللي كيشاهدوني في اليوتيوب انه يعاونوني وما يبخلوش عليا انه يبارطاجيو لي القناه ديالي. فشكرا جزيلا للصديقه ديالي اللي كتبارطاجي لي القناه مره، شكرا ليها بزاف، وشكرا على الدعم ديالها، شكرا، ما عمرني ننسى ليها هذا الخير هذا. وشكرا لاي شخص باغي يدعمني، وشكرا لجميع الناس اللي كاينين في هذا المجال ولا للضرب في اعراض النساء المغربيات. وهذا شعار ديالي اللي ديما كنقولوا لا للضرب في الاعراض النساء المغربيات. وشكرا جزيلا لكم، اصبحكم مبروك ونهاركم مبروك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لكم.